صباح الخير البنات. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم اول مرة vlog، حيت ما كاينش بزاف ديال ال vlog في القناة ديالي، فقررت انه نستغل الفرصة puisque اليوم كاين اسبوع ديال ولد بنت خالي. فالمهم بغيت نوريكم يعقوب محيه، بغيت نوريكم زعما المراحل اللي غادي ندير كيفاش نوجد راسي وكلشي وصافي. donc بقاو معايا. دابا غادي ندوزو للمرحلة ديال المكياج، بقاو معايا. مروه في صدمة. شكرا. Alors البنات، كيف ما كتشوفوا ساليت المكياج، لبسها مازال ليها غير صباط. بالنسبة للمكياج فانا ما صورتوش لكم بالتفاصيل، لحقاش غادي ندير لكم ان شاء الله فيديو، ما عرفتش شنو غادي تسبق، واش الفيديو ديال ال vlog ولا الفيديو ديال المكياج. Mais bon غادي نصايبو لكم. اعتمدت على مكياج بيش، ومع الصيف دابا هو اللي كندير بزاف، واخا صراحة لابسه doré زعما ما عنديش مشكل. صافي des accessoires هكا doré، هاد le bracelet. المهم تنوريكم داكشي ب détail، وندير شي تصويره هكا كاملة باش تشوفوني. ما بغيتش نلبس قندوره حيت الصهد بزاف، فقلت غير معايا يعقوب غنبقى من هنا لهنا، ف القندوره غادي تجيب ليا الصهد، قلت نلبس هكا احسن. مالك بابا مالك؟ ها بوحديتو تيبكي بوحديتو تيسكت. نسيت اش بغيت نقول لكم. تفكرت. هاد الكاميرا هادي اول مرة غادي نصور بها ال vlog حيت شوية خفيفة، فكنتمنى ان ال qualité تعجبكم. Sinon قولوا لي واش زعما عجباتكم ولا ما عجباتكمش. هادي شوية خفيفة على يدي، راكم عارفين باللي يدي شوية معنزه من هنايا. سلامه جو. انا مع خت نفيسة خدمت معايا حسنه création يوتيوب. الحلقة دابا صافي longtemps ما درتش لكم الفيديو. صافي اكس ديال الصهد، بغينا الموت ديال الصهد. عشان هي جالسة انا بوحدي، الناس تياكلوا برا. وصافي شي غلط اش باغا نشرب. صورنا يدينا تا هما كلشي داخل. صورنا لا باينين اليدين. نتوما راحتكم، نتوما كولوا وانا نتفرج فيكم. انت غصوري بارك عليا. خصكم تعرفوا القضية بلي حتى شي واحد ما عقل عليا. بالنسبة كنت كنصور لكم ساقنت غير انا والريح. هاي خالتي تتقول لي كل شو هذاك النهار ما غنعقب ما هادشي دابا. تورينيش الصقر والله العظيم. صافي ما نوريش. بابيليس لا خطير كيفاش كيتصيب. المهم كنت دايرة لكم واحد فاصل اشهاري حيت ما قدرتش نصور لكم داكشي اللي باقي. كنت مع ولدي يعقوب. المهم ما كليتش في خاطري، ما كليتش ال dessert في خاطري. خرجت باش غادي نسخن نجيب ليه الحليب ونرجع. المهم كملوا من رياضتكم. دابا حنا غادي ندوزو لفقره الشطح والرديح ومعانا عيساوة. يا مولانا الله الله يا مولانا الله يا مولانا حينا يدك يا الواحد. الاول سالا، هذا الشوط الثاني. و donc صافي ما عندي ما نقول لكم، عرفتكم واش كتسمعوني مزيان، mais كاين صداع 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 بزاف، عرفتي عرقنا وشطيح ورديح ونعست يعقوب. هادشي علاش ما صورتش بزاف ديال اللقطات، نعست يعقوب هو الاول، عاد هبطت باش نستمتع شوية بصوتي، ماشي بصوتي انا غادي يضربني الهواء، انا كنموت، انا خالي كيضحك عليا، خالي مصيد، خالي قول coucou. صحة صحة الله يعطيك الصحة. ايوا صافي donc الله على بريد الله naturel رباني، داكشي رباني. شوف شوف شوف، لا شوف خاطر مع خاطر وخاطر هيا شوشو شهيتيني انا ندير شي تصويره. شوشو تصوريني انت، ما ما كتصوريش. الله يعطيك ما تاكلي كتضيعي نحطك فيديو. هاجر كنبغي نشكرك اختي على هاد اللقطة اللي صورتيني وتعذبتي بزاف. ندير لكم واحد مقدمه على الاخت هاجر اولا جوجو، ملقبه بجوجو. donc هاجر هي بنت خالي، دوزنا ايام حلوة يعني كده كده يعني حلوة حلوة كثير اللي كانت فيها سلاسة الطوبيس. اصلا dédicace كاع الطوبيس 49 oui، خصوصا الشيفور عبد الرحمن. عبد الرحمن، عبد الرحمن اللي كنتي كتفرج فينا مع من برحنا، كنشكروك بزاف، كنحييوك على الشجاعة ديالك اللي كنتي كتحلي للطوبيس في قف. هادشي اللي صداع صعبتي انت مالك كيفرش الخير، الخير دار روحك غيندم حياته كاملة، دار فينا حنا بجوج. انا لا حول ولا قوة، انا بعدا ما فرشتوش. خالي تقدر تعطل. وايلي بسلتو راه رجلان انا بغي يصور معاك. مرة ساليتي التحية اختي، مرة غتسمع اتاه. لا ساليتي التحية زعما نقدم فيها. المهم داكشي اللي قالت لكم هي، ونزيدو عليه على معروفة بالدجاجه. لا معروفة بجوجو ماشي الدجاجة، لا هي جوجو حنا ندوزو، ولكن فهمتي اللمسة ديالك، اللمسة ديالك هي من ايامات من كنا كنقراو في la fac، قالت لي غتعاودي نكتة. لا باش نجيكم باختصار، لا زعما انا طولت عليهم اختصار. لا قالت لينا تجمعتنا حنا كاملين رباعية وتقول لنا بحال كنت تقول. قالت لينا هذه واحد الدجاجة واحد الدجاجة. نقول لكم باختصار كالملال. لا لا انا نسيت. علاش هي اللي دابا شنو اللي بقى عاقد؟ دابا اي واحد في la clique كاملة تسولو شنو هي النكتة يقول لك الدجاجة والدجاج، ولكن الكماله ما يبقاوش عاقلين على علاش؟ حيت الدجاج والدجاج هو المذكر والزوج ديال الدجاجة، واكبر من هادشي كامل الدجاجة والدجاج هي النكتة. شكرا يا فلسفة هدى، كنحييك من قلبي، ولكن باش تقول لك الدجاجة والدجاج وهي متاكدة ان الدجاج فهمت مذكر ديال الدجاجة الزوج ديالها هاجر. انا كنطالب مصحف اللغة العربية يضيفوا هذه الكلمة على القائمة. هاجر دير واحد الفقرة. هاجر. بدلت الحوايج ديالي، ما بقيتش بنفس اللبسه اللي كنت لابسه قبل. صافي donc je pense غير هادشي اللي كاين. لبست جين صنداله وشميز من الفوق حيت لبسه الاخرى جابت لي الصهد. هكا غادي نكونوا سالينا النهار اليوم ديالنا ديال التصوير، سالينا ال vlog، انتهت الرحلة ديال اليوم. كنتمنى ان الفيديو تكون خفيفة على قلبكم. ما تنساوش انكم تضغطوا على زر الاشتراك والجرس باش هكا توصلوا بكاع الجديد ديالي. سلام. you.